السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي ندير الكور ديال لا شيمي اورغانيك بالنسبه للناس ديال اس 2 بيولوجي. الوغ لا بروميير شابتر عندي غادي ندير فيها اون جينيراليتي، يعني غادي نهضروا بصفه عامه، بوي غادي نمشيو بلي شابتر وندوزو لا نومنكلاتور اكسيتيرا. دونك غادي نشوفوا كلشي هنا في شابتر نيميرو 1. غادي نتعرفوا على l'atome de carbone, son numéro atomique Zi6 et sa configuration électronique est 1s2 2s2 2p2. يعني داكشي اللي غيبقى لي ديال لي زيليكترون غادي نحطوه هنايا. لا configuration électronique كنا ديجا عرفناها في الاس 1. هادي بالنسبه للكربون. شوفوا l'atome d'oxygène, son numéro atomique Z égale à 8 et sa configuration électronique la même chose. عندي 2 électrons et 4, il s'agit de 8 électrons. Puis l'atome ديال l'azote, son numéro atomique Zi7, sa configuration électronique هنا عندي في la case C plutôt S2 et 2 P3. غادي نشوفوا هنا 4 et 3, ça veut dire 7 électrons. Donc في chapitre numéro 2 غادي نهضروا على la nomenclature en chimie organique. Comment ça se fait la nomenclature? عندي اول حاجه شنو l'objectif la nomenclature permet de trouver le nom d'une molécule. يعني غادي نعرفوا distinguer le nom d'une molécule ou bien trouver la structure d'une molécule. غادي يكون عندي ديجا لو نون ديالها وغادي نعرف لا ستركتور ديالها. دونك هادشي اللي غنتعرفوا عليه في لا شيمي اورغانيك ان شاء الله. Le nom d'un composé fonctionnel peut comporter 4 parties. Qui تكون لي 4 parties, soit préfixe plus la chaîne principale ou bien le suffixe d'insaturation et le suffixe de fonction principale. غادي نتعرفوا على comment se fait la chaîne principale, le préfixe شنو كنقصدوا به et le suffixe شنو كنقصدوا به. Alors l'hydrocarbures saturés acycliques اللي هما لي زالكالين. لي زالكالين هادو كلهم كيتسالاو بان. يعني مثلا غنشوفوا هنايا لو بريفيكس هنا في لو نون دو كومبوزي فونكسيونيل اي بو كومبورتي 4 بارتي. يعني غنبداو بالبريفيكس. شنو هو البريفيكس؟ الوغ هنايا لو نون لو بريفيكس كوريسبوندون او nombre de carbone هي la chaîne principale. La chaîne principale de quoi composée ou bien de combien y a-t-il de carbone في la chaîne principale et plus la terminaison an. كنزيدو la terminaison an. مثلا عندي الا كانت une chaîne composée d'une seule nombre de carbone يعني 1. donc le préfixe ديالها هي ميت وحنا كنعرفوا الا كان ان كربون يعني كتقرا ميتان. دونك البريفيكس سي ميت ولا تيرمينيزون سي ان. الا كانت جوج هي ايتان, 3 بروبان, 4 بيتان, 5 بنتان اي 6 هيكسان, 6 هيبتان, 8 اوكتان, 9 نونان اي 10 ديكان. وباقي وحدين اخرين زايدين. المهم اللي نعقلوا عليه هو البريفيكس ديالهم هو كناخذوا الحروف الاولى الى تيرمينيزون هي ان. ليكزامبل مثلا خدينا هاد لاشين عندي 1 2 3 4 il y a 4 molécules de carbone. هاد لاشين فيها 4 دونك غنمشيو ل 4. شنو عندي بوتان دونك بوت ولا تيرمينيزون هي بوتان دونك سي بوتان. l'hydrocarbure saturé ramifie acyclique. شنو كنقصدوا بساتوري؟ راميفي ساتوري ça veut dire ما كاينش دوبل ليزون ولا تريبل ليزون. اي راميفي ما كاينش une seule chaîne principale seulement. عندي واحد لا راميفيكاسيون دونك اسيكليك ماشي دائريه. الوغ هنا ليكزامبل اللي كاين هنا في النيموراسيون ديالها كنشوف اما غادي نبدا يعني في البلاصه اللي غتكون لا راميفيكاسيون تما خاصها تكون تاخذ اقل رقم. مثلا 1 2 3 4 دونك هذه خدات لي 4 ولا خديتها من هنا 1 2 3 دونك هنا غنبدا لا نيميروطاسيون 1 2 3. هذه هي اللي كتكون صحيحه من الاحسن. لا سبستيتيون نو برون با دو او. هنا فاش كيكون عندي لا راميفيكاسيون ما كتبقاش كنهضر على التيرمينيزون ان se termine par e غادي تولي par y l. Les substituants sont placés avant le groupe principal. غادي يتحطوا avant le groupe principal. شنو كنقصدوا؟ يعني هاد الراميفيكاسيون اللي تزادت هي اللي كتحط الاولى.
دونك فين كتواجد لي 1 2 3 جو في 3 تيري. الوغ هنايا عندي اون سول كربون دونك ميتيل. علاش درنا ميتيل وماشي ميتان؟ حيت عندي في لاشين، حيت قلنا في لي سبستيتيون نو برون با كنديرو اي ال. دونك ميتيل هيكسان. هيكسان هي لاشين برينسيبال سو تيرمين بار ان. s'il y a plusieurs groupes de substituants، يعني في حالة إلا كان عندي أكثر من جروب ديال لي سبستيتيون شنو كندير؟ ils sont placés par l'ordre alphabétique، يعني غنكلاسيهم selon l'alphabet، يعني A B C D etc. دونك selon l'alphabet. مثلا عندي اكزومبل هنا عاوتاني نفس الشيء، نشوف الغاميفيكاسيون تاخذ الاصغر رقم. الا خديت من هنا 1 2 3 4 5 دونك 5 ماشي صغير. 1 2 3 دونك 3 صغر من 5. جو في 3 ميتيل اوسي عندي سول كربون دونك ميتيل هيبتان. علاش هيبتان؟ حيت 6 و6 هي هيبتان. هنا 3 ميتيل هيبتان. نشوفوا لا دوزيام شين. هاد لا دوزيام شين شنو عندي فيها؟ لا ميم شوز. لا راميفيكاسيون خصها تاخذ اقل رقم. الا مشيت من هنا 1 2 3 4 5 دونك راها في 5. الا مشيت من هنا 1 2 3 4 5 دونك هادي في اي اتجاه خدمت راها مزيانه. اول حاجه لاشين برينسيبال واش هادي ولا هادي غتكون اطول شين هي لاشين برينسيبال. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 دونك هنا عندي 9 وهنا 1 2 3 4 5 6 7 دونك 9 بلي كو 7 وبالتالي غادي نختار لاشين برينسيبال هي 9. الوغ من بعد شنو عندي لي راميفيكاسيون وقلنا غنسبقوهم بار l'alphabet. دونك عندي 5 هنا في 5 شنو عندي جوج هي ايتيل دونك جو في 5 تيري ايتيل تيري 4 شنو عندي في 4 عندي في الكاتر اي وسي حتى في 5 كاينه هنا في 5 دونك جو في 4.5 وغادي ندير دي ميتيل. علاش دي ميتيل؟ حيت عندي جوج ديال لي ميتيل صافي. دونك هنا او اكسون كتسبق دي وبالتالي كنديرو دي ميتيل نونان هو 9 ديال لا شين برينسيبال كومبوزي دو 9 molécules de carbone. La même chose fait la troisième chaîne. عندي إلا خدينا 1 2 3 4 5 6 7 8 alors هادي فيها غير 8. إلا خديناها من هنا نشوفوا لا شين برينسيبال 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 دونك هادي لا شين برينسيبال. شنو كنقصدو ب 10 يعني دي كان. دونك هادي كنحطها في بالي وغادي نرجع لا راميفيكاسيون. الراميفيكاسيون الا خديت النيميروطاسيون من هاد الجهه 1 2 3 تجيني في 5 1 2 3 4 5 6 دونك 5 صغر من 6 يعني غناخد 5. شنو عندي في 5 عندي 5 عندي ميتيل بروبيل ميتيل هي ميتيل اي بروبيل ثلاثه ديال لي موليكول دو كربون هي بروبان بويسك هو سبستيتيون كنديروا لا اي ال. دونك ميتيل بروبيل تيري ديكان. لا شين برينسيبال هي ديكان.